تعالوا مع بعض نعمل كده كفتة الفراخ اللذيذة، معايا بصل وفلفل طبعًا زي ما أنتم شايفينه كده، فلفل ألواني يُفضّل يكون عندي جميع الألوان عشان تكون طعمها حلو. عايزة أقول لكم كده جِبت المصفى بتاعتي بعد ما ضربتهم في الكبة، وبدأت إن أنا أصفّي المَيّة بتاعتنا عشان مش عايزين الكفتة تكون سايلة معانا. وطبعًا جِبت في نفس الكبة عشان تاخد نفس الطعم صدور الفراخ أو أوراق الفراخ على حسب ما تعمليها بإيه، أو لو لحمة حتى اعمليها بنفس الطريقة. وبعد كده كبّيت الخضرة عليها، وبعد كده إيه، شوية كده بقدونس عايزة أقول لكم بيدّي لها طعم حلو أوي، ومعلقة من بيكنج باودر بيخلّيها تنفش وطعمها حلو، ومعلقتين من النشا، ومعايا خلطة الكفتة الرهيبة دي. عايزة أقول لكم خلطة الكفتة دي فظيعة، فظيعة. بس زوّدي ملح لإن هي ما بتكونش مالحة، ومش بتزوّدي أوي يعني، أنتِ بتدوقي طبعًا الطعم، وشوية فلفل أسود كده، وطبعًا تقلّبيهم بقى مع بعض. وطبعًا لو أنتِ ما عندكيش توم فريش زي ما أنا حطيت، اعملي توم باودر. وبدأت إن أنا ألفّها كده بالسيخ، لو عايزة تعمليها كده على إيدِك عادي مش مشكلة، بس أنا باعملها فتحة تهوية تكون طعمها حلو لإنها فرّزة. بعد ما طلعتها من الفريزر عشان أجرّبها معاكم، عايزة أقول لكم طعمها تحفة. عملتها على الجريل وكانت طبعًا شكلها وطعمها ما أقولكوش.